سلام سلام، كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ خواتاتي الزوينات، صحاباتي الفنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها تمام. اليوم غادي نشارك معكم غديوتي. انا غير كنشارك معكم شنو درت وصافي، ما انا ما كنعلمكمش كيفاش طيبوا كيف كنقول لكم ديما، حيت كلشي كيعرف يدير كلشي وكلشي كيعرف يدير الطاجين. هنايا درت الطاجين فيه زويته بلديه والروميه، الطريفات ديال الدجاج، شوية البصله، الثومه، غادي ندير الربيع صافي ونزيد ليه العطريه. هنا كاين اللي كيدير مطيشه في الطاجين، انا ما كنديرش مطيشه، كل واحد وكيفاش كيدير ليه. انا مطيشه كدير ليا الحرقة، ما تنديرهاش في الطاجين. درت مليحة صافي نخلي. سمحوا لي طاح لي التليفون. المهم الفيديوهات كلهم برعاية طاح لي التليفون. هنايا درت في الاول شحرت غير بالمليحه باش ما تحرقش لي العطريه صافي. تقلى شوية الدجاج في ديك الزويته والبصله والثومه وصافي. غادي نزيد العطريه، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، الخرقوم بلدي، وواحد شوية ديال الكمون، واحد الطريطيقه شوية. سمحوا لي ما عرفت كاع فين كنت حبست الصوت، كان جا ولدي تعيط ليا ما عرفتش فين حبست الصوت، كان صافي. المهم باين داكشي. درت شوية البزار، سكينجبير، خرقوم بلدي، شوية ديال الكمون، ودرت شوية الماء غير واحد شوية باش ما تحرقش ليا العطريه صافي. ونخليه يتشحر شوية الدجاج، كيتلبس ليا شوية بهاد الاقامة اللي درت صافي. ومن بعد نجي نستف الخضرة صافي، كيجي فن. المهم بلا ما نقول لكم صافي. هنا من بعد ما تقلى ليا انا كنقلي الطاجين، هو كاين وماشي كاع دائما تنقليه الصراحة، بعض المرات كاع الا كنت مزروبه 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 راه كندير كلشي في دقه، ولكن اغلبية الاوقات كنقليه باش كتعسل طيح هذيك البصله كتعسل وكيجي خاطر. انا درت خيزو، المهم الخضيره اللي كاينه انا غادي نديرو بخيزو وال courgette وبطاطا والجلبانه صافي. درت هنايا شوية ديال الخيزو، شوية ديال ال courgette. انا رتيبه لكم زعما شوية حيت عندي الطاجين كبير وال quantité قليله. ان شاء الله تنخرجوا ناخذ واحد الطاجين يكون moyen. هاد الطاجين راه كبير راه تيهز تبارك الله صافي. المهم نستف الخضرة ديالي بحال هكا وهانتوما معايا. درت زليفه في هذيك العطريه كاملة اللي درت في الطاجين، وزدت عليها شوية الربيع وشوية الثومه وشوية الماء، وسقيت بها من الفوق، ودرت خويط ديال زويته بلديه. ايوا اختي الحبيبة اللي قال الطاجين قال الخبز ديال الدار. هنا غادي نشارك معكم طريقتي في تحضير الخبز زعما بطريقة سهلة بلا كثرة الدليك وداكشي. هنا درت جوج زلايف ديال ال force عامرين، وغادي نزيد ليهم 3 ديال الزلايف ديال القمح، دقيقة القمح صافي، والخميره والسنيده والملحه. ما بغيتيش ديري السنيده ما ديريهاش، انا كنديرها غير باش كتفاعل الخميره و même temps كتعطي داك اللون الحموري، كتخلي الخبز دغيا دغيا تيتحمر في الفران صافي. انا درت معلقه كبيرة وواحد شوية، ما تعرفش فين هذيك القاعدة ديال كديري معلقه وتتزيدي شوية هذيك ديال السخاوه صافي. وشوية الملحة وشوية السكر كيف قلت لكم مع الخميره صافي، ونجمع بميها دافيه. المية تكون دافيه ماشي سخونة بزاف وماشي باردة. الا كانت سخونة بزاف غتخسر الخميره، والا كانت باردة ما غتعطل عليك في الخميره. قولي راه حنا عارفين هادشي صافي. هنا كنبقى نجمع فيها، انت انا تنخوي غير الماء وتنخلط وتنجمع، زعما ما كندلك ما كنبوني ما حتى شي حاجة، غير بيد وحده كاع. كانوا كيضحكوا علينا اختي، تيعطيونا القصريه ويحطوها لينا في الارض ويديروا لنا الزيف ديال حياتي، وتقول لك امك بقيت عجني تطرطق العجينة وتبقى يدلك يا مدلك دلك يا مدلك دلك يا مدلك. الكفوف ديالنا تيطيبوا لينا يا اختي مع ديك القصريه، هذيك الدليك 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 والبونيات. هي ساهله ماهله اختي، غير بيد وحده، خوي غير الماء وخلطي، خوي غير الماء وخلطي. وهاد الطريقة تنديرها حتى في البيتزا. في البيتزا دابا نشاركها معكم ان شاء الله، حتى هي كنخليها بحال هكا مطلوقه البيتزا خلاص، تندير فيها كاع يديا غير بالمعلقه. غا بالمعلقه نخوي هذا وندير بالمعلقه حتى كنخليها بحال هكا، la texture ديالها بحال هكا. كندهنها شويه، كنبقى نخبط فيها بحال كندخل لها الهواء هكا صافي. وغادي ندهنها شوية بزويته غير باش ما تلصقش ليا في البلاستيكه، ونغطيها، ندير بلاستيكه وندير فوق منها منديل ولا، ونخليها تخمر صافي. بلا كثرت اختي التحزار والتبزار والبونيات، ولا خصها طرطق، خصها طرطق، طرطقوا لينا اختي حنا القلب. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. اختي وقتنا سهلت والله، غا باليدين بلا عجانه بلا والو صافي. من بعد ما خمرات هنايا جيت رجعت ليها تنفزق يديا بالماء صافي، تنقطع. والهي في ديك الجهة اللي حدايا من هي ما كتبانش، ما شاداهاش الكاميرا، دايرة البلاطو فيه الطحين صافي. تنقطع هكا القياس ديال الكره اللي بغيت، كنقطعو ونحطو في داك الطحين فاش غادي نقرص فيه صافي. ملي كديري يدك في الماء ما كيبقاش، ما كتلصقش لك في يديك. صافي غادي نبقى هكذا نقطع في les boules ديال الكره، زعما القياس ديال. دابا تنسكت في المونتاج تيبان ليا داكشي ثقيل مع مسرعة وتيتقال ليا داكشي، علاش تنسكت تنقول شنو واقع صافي. غادي نقطع وندير في داك الطحين في الكراس، dommage ما تيبانش ولكن راه باين. هذاك حاطه حدايا لهيه بلاطو فيه الطحين، كنهز من كندير يديا في الماء ونقطع الكويره ديال العجينة وكنحطها في الطحين، ايوا وهكا تنبقى كنجمعهم. عاد من بعد غادي ندوز نقرص. المهم هانتوما معايا راه غادي تشوفوا معايا كلشي ان شاء الله. صافي هنايا غادي نقرصهم في اللاطه ونطيبهم في اللاطه. في الاول كنت كنقرص في القراص فوق ال potager وما تتخمرش ليا دغيا اولا، وثانيا ملي تنبغي نهزها ما عنديش هذاك الطراح، ملي تنبغي نهزها تتخسر فيها الخميره، ايوا تتجيني لاصقه. ايوا طيح هذه اختي هذه الفكرة الله يعطيها صحيح، حتى قالت لي بقيت تقرصي في اللاطه، واللاطه شديها خشيها هكاك في الفران. والله الا ملي وليت كنديرها تهنيت صافي. غادي نقرصها ونخليها تخمر صافي ونطيبها صافي. وصافي هكذا غادي يكون كلشي واجد، طاجينه وطاب تبارك الله. وصافي الخبز ديالي ها هو على مزينات، رطاب ومفشفش وزوين. ايوا واخا يبان لكم زعما محمر شوية، مازال ما نتقنش زعما الطيب ديالو في الفران بزاف، دغيا تيتخطف ليا، ولكن راه زوين تبارك الله، رطاب وهشيش وعلى مزويناتو. هنا راه باقا لاطه اخرى، تنقول لكم زعما راه باقا لاطه الاخرى مخشيه في الفران. وصافي انا هنايا غادي نحلو معاكم. هنايا غلبني جاني سخون. ايوا تبارك الله ما شاء الله. وصافي هكذا تيكون كلشي موجود. ها حالفه تنوريه ليكم. هي صافي شفناه زوين فن، شكر راسو داز من هنا. المهم انا بالصحة والراحة غدايا، وانتم بالصحة والراحة غداكم، وخيركم في داركم. وصافي اختي يا ربي تسمح لي من نعمته عجبت بهاد الخبز، ولكن انا ذقتها، ولكن انا تغديت بها زعما راه صافي. ديروا like.